الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غنكملوا السلسلة ديال الدروس ديال لو مايكروسوفت وورد، وفي هذا الدرس هذا غادي نشوفوا ان شاء الله كيفاش نصوبوا اون انفولوب، يعني واحد البريه كيفاش نكتبوها بيان سور افيك لو مايكروسوفت وورد. غادي نختاروا لوبسيون بيبل بوستاج، وهاد بيبل بوستاج كومبوزي باغ هنا اغوش كان عندي يا اما لي زونفولوب او لا حتى لي زيتيكات، مي اهم حاجه هما كرياسيون ديال لي زونفولوب، ونشوفوا حتى لي زيتيكات ان شاء الله. دونك جو كليك سور انفولوب او لا على ايتيكيت، باسكو ملي غندخلوا لداخل غنلقاو انفولوب اي ايتيكيت. فوالا لا بريزونطاسيون ديال انفولوب. بغيت نصوب ايتيكيت دونك غادي تكون عندها هي واجهه وحده. دونك الا صوبنا لونفولوب دونك لي زيتيكات غنفهموهم راسنا. دونك عندي هنا ديستيناتير وعندي هنا لادريس دو ليكسبيديتور. دونك هنا كنمشي لمن غنصيفط البريه ديالي، مثلا رو الحسيمه، نيميرو 12، ابارتمون ابي مثلا رقم او لا ابارتمون شروق، عين سلوكي، رابا. دونك فوالا لو ديستيناتير. هنا لادريس دو ليكسبيديتور اللي كيصيفط هاد البريه. دونك مثلا رو تازا ابي نيميرو او لا ابي نيميرو، مثلا تكون عندها ان نيميرو او لا ابي حفصه، اطلس، المهم ادريس ديالك فاس. دونك فوالا لادريس. افون دو فاليدي دونك نلقاو هنا لي زوبسيون. غادي نشوف على حساب لونفولوب ديالي لا طاي ديال لونفولوب، واش لا طاي غون فورما او لا مويان او لا بتيت فورما. غنلقاو هنا في لي زوبسيون غادي نلقاو ان اونسومبل دو طاي دونفولوب، كاين 110 على 220، وكاين عندي بليزيور شوا. دونك عندي 92 او اصغر انفولوب، يعني اول انفولوب 92 على 165، وغادي نمشيو حتى نلقاو لا طاي ديال لونفولوب ديالي. اون سوبوز حتى الا ما كانش عندي لا طاي ديال لونفولوب غادي نختارو بيرسوناليزي، وغادي نعطيه لا لارجور اي لا هوتور. مثلا لونفولوب ديالي فيها 30 سنتيمتر، وفي لا هوتور غادي تكون فيها 15 سنتيمتر. دونك جو فاليد باغ اوكي. دونك فوالا حددنا لا لارجور اي لا هوتور. او الا كانت عندي باغمي دونك هاد لي زيليمون، جو كليك على هاد ليليمون ديالي. اي اون ميم طون يمكن لي نبدل لادريس دو ديستيناتير، لا بوليس دو ديستيناتير، يعني لا طاي دو بوليس. دونك بوليس، وندخلو ديجا عندي هاد لا فورم ديجا شفناها في اكوي في الدروس الاولى. دونك يمكن لي نختار لا طاي، مثلا لا طاي 14، وتكون هاد الكتابه ديالي نورمال او لا غرا، ونختار بوليس مثلا ان ستيل اللي بغينا، مثلا اغيال او لا اغيال بلاك. فوالا. اي وحتى الا بغيت مثلا ان افي تكون افيك كونتور او لا اومبري، مثلا نديروها اومبري. اي الا بغيت داك لو تاكس ديالي يكون كله ماجيسكول كما شفنا في الدروس الاولى او لا بوتيت ماجيسكول، دونك هادو ديجا شفناهم. جو فاليد باغ اوكي. دو ميم بالنسبه لبوليس دو l'expéditeur, l'adresse de l'expéditeur. Donc police, de même je choisis مثلا نفس الشيء ناخذ 14، ويمكن لي نبدل لو ستيل et la police, et après je valide par OK. et après OK وغادي نلقى فوالا عندي هنا avec Arial Black
et le texte هذا خليناه normal. Et après غتقول له ajouter au document. Enregistrer la nouvelle adresse, c'est oui. Donc voilà عندي l'enveloppe ديالي. Donc هذا document عادي لتحت, mais ici sous forme ديال enveloppe composée par l'adresse ديال اللي غيصيفط, وهنا l'adresse فين غتمشي هاد l'enveloppe. و bien sûr هنا غادي تبقى لي البلاصه فين غندير les timbres. Et de même إلا بغينا نصوبو étiquette. Donc je clique sur étiquette. هنا عطاني bien sûr le texte اللي طابيت بالنسبه للانفولوب. دونك غادي نعطيه ليتيكيت ديالي شنو غيكون فيها, مثلا étiquette رقم 1 او لا un numéro quelconque. Et je peux utiliser هاد les options pour modifier le numéro de référence, la lettre, شحال فيها من باج, شحال فيها bien sûr les opérations اللي غادي ندير. donc 30 par page, يعني مثلا 30 étiquettes لان اللي كيكونوا صغارين. et après je clique على OK, et après je valide avec un nouveau document, c'est obligatoirement. donc غادي يعطينا un nouveau document. et voilà les étiquettes ديالي. نحاولوا نصغر شويه لا طاي باش يبانوا لنا. voilà les étiquettes ديالي مصوبين avec 30 étiquettes sur un document. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.